أهلا وسهلا فيكم مستمعينا بحلقة رقم 5 من حديث طالب. معكم مروان بلان، واليوم رح نحكي مع شهد بوشناق. بهاي الحلقة رح نحكي عن الخبرة تبعت شهد، عن كيف قطعت بلقب أول موسيقى ولغة عربية. بعدين تعلمت موضوع اسمه بيبليوترابيا أو العلاج القصصي. راح نحكي عن خبرتها بهدول الموضوعين، نركز أكتر على البيبليوترابيا. وشو شو طريقة العلاج هاي. راح نحكي كمان على كيف دبرت حالها من ناحية مادية وغيرها من الشغلات. فتأكدوا انكم سامعيننا للنهاية عشان تستفيدوا قديش ممكن من الحلقة. شاهد، أهلا وسهلا فيكي. أهلا وسهلا فيك مروان، يعطيك العافية. شكرا كثير أولا على الاستضافة. إيه هيك أنا كمان بتمنى إنه اليوم أعطي قد ما بقدر بالوقت الموجود عنا. مهم. وإن شاء الله يا رب بيستفيد المستمعين المشاهدين كمان. إن فإن شاء شاء الله الله. تكون حلقة ناجحة يعني. إن شاء الله. أهلا وسهلا فيك بحديث طالب. إذا بتحب تخبري هيك المستمعين عن شهد، مين أنت، من وين جاي، إيش الشغلات بتحبي تعمليها وأنت موجود اليوم بحياتك. تمام. أنا شاهد مشناق من قرية كفر مندى. عمري 25 سنة. أنهيت لقب أول في اللغة العربية وفي الموسيقى، وبرضه شهادة تدريس في اللغة العربية. اليوم أنا طالبة لقب ثاني، سنة ثانية في موضوع البيبلوثيرابيا، اللي كمان مهم. شوي إحنا رح نشرح عنه بإسهاب. مهم. وهيك. شو كمان بتحب تعرف أكثر عني؟ هواياتي أنا بغني، بحب الغناء، مهم. إلقاء القصائد، إيه، بمثل. كنت أمثل بفترة المدرسة. كنت مهم. أمثل، كنت أطلع عروض. ولكن اليوم هذا الإشي مش موجود للأسف، كمان ضغط التعليم، وبرضه صار في أمور ثانية اللي أنا مسلطة الضوء عليها أكثر. مهم. آه، هيك. هاي هاي يمكن لحلقة تانية بنحكي عن الجانب المسرحي والفني اللي موجود عندك. بالضبط. شهد، أول إشي كيف زبط تتعلمي موسيقى وعربي برقب واحد؟ أوكي، هتحكي لك بالبداية أنا كيف أصلا اخترت الموسيقى واللغة العربية. مهم. إيه، أنا خلصت صف 12. كان عمري 18 سنة، كنت أتعلم دغري، بديش أقعد سنة. إيه، كان في قدامي مجالات مختلفة اللي أنا بقدر أفوتها. بقدر كان أقعد سنة أضبط بسكومتري أكثر وأفوت طب، أو مثلا مجالات أخرى اللي أهلي بدهم إياها. ولكن أنا مهم. بما إني بحب الموسيقى، فكان في كمان بعض الأقرباء يعني اللي نصحوني إنه فوتي مجال أنت بتحبيه. إيه، ففكرت فيها، قلت أنا بحب الموسيقى، ليش ما مم. أخدش موسيقى؟ فكان في قدامي مسار اسمه مسار تحضيري للعلاج عن طريق الموسيقى. مهم. ف إيه، يعني إذا بتسمع إشي حلو، علاج عن طريق الموسيقى إشي جديد. انت قلت عم طيب تعزف يلا. وناس تانية عم تتعالج. بالضبط، هاي هيك أنا كنت مفكرة. اه. مش عن جد كان عندي معلومات كافية برضو عن الموضوع يعني. فتت في البداية موسيقى ورابط حمي. رابط حمي اللي هو عمليا متعدد المجالات. مهم. فأنا فتت هو نقدر نحكي له لقب مزدوج، اللي هو عمليا مكون من موسيقى ومن رابط حمي. فخلال السنة الأولى أنا بكتشف إنه الرابط حمي هو عمليا مش إشي بنقدر نشتغل فيه لقدام. يعني هو صحيح هو عبارة عن زي تجميع نقاط أكثر من إنه مم. شغل، من إنه تاخذ لقب بعدين وتشتغل فيه. انه زي بعطوكوا نتفة من كل مجال هيك شيء. بالضبط، يعني أنت بتاخذ مهم. شوي من علم النفس، شوي من الإنجليزي مثلا، شوي بتختار هيك عدة مواضيع موجودة في الجامعة، وتعمل فيها بتتعلم فيها مساقات معينة اللي أنت مهم. بالآخر بتاخذ النقاط. عشان أنا لقبي هو عبارة عن 120 ساعة، 120 نقطة.
نقطة. فعندي في الموسيقى هو 60 نقطة، وفي المتعدد في المجالات. الرسمي هو مم. 60 نقطة. فأنا لما اكتشفت هذا الإشي قلت طب أنا بدي أضوع على حالي 3 سنين وأنا أتعلم لقب اللي بالنهاية أنا بقدرش أستفيد منه بإشي يعني. مم. فقلت أنا شو بحب. سألت حالي أنا شو بحب، شو كنت بدي أوكي. أصلا من البداية. أنا من البداية قبل ما حتى أفكر يعني كمان في الموسيقى أنا فكرت بالعربي. بس بتذكر إني لما سألت ناس اللي هن موجودين في الجامعة وبتعلم عربي حكوا لي صعب ابعدي عنه، اوعي تفوتي عنا على الجامعة تتعلمي عربي. فأنا رديت مم. عليهم يعني أنا طالبة بعد 18 سنة بعرف شو في جوا، شو في بالجامعة، بدي أرد. فما فتش العربي وفتت مم. الموسيقى المسار اللي حكيت عنه قبل شوي. فجيت حكيت بدي أرجع للعربي، بدي أغير من رافد حمي من متعدد المجالات للعربي. مم. رحت قدمت للغة العربية، كان في امتحان موعد ألف موعد باء، أنا موعد باء موعد ألف أنا ما قدرتش أقدم له لأنه كان صار رايح. موعد أوكي. باء بدي أقدم، قدمت له نجحت في الامتحان الحمد لله، وبلشت في العربي. في البداية كان عندي شعور إنه شاهد أنت ضيعتي على حالك سنة. يعني كان هذا مم. الشعور إنه لسه أنت سنة ثانية موسيقى بس سنة أولى لغة عربية. إيه بس لقدام كمان شوي رح أحكي لك أنا كيف شفت الصح بالإشي اللي عملته والخير بالإشي اللي عملته يعني. إيه. فهاي هاي ليش هاي كيف اخترت الموضوع. فبالنسبة إلي أنا كيف زبط إني أنا أدمج بيناتهم. أنا بحب الموسيقى وبحب مهم. اللغة العربية. فاثنين صحي ممكن يكونوا من برا عالمين مختلفين، ولكن إذا نطلع أكثر نقرب يعني بنفوت على العالمين هذول بنشوف عن جد في تشابه يعني. بالنسبة إلي كمان الموسيقى هي لغة. مهم. يعني الموسيقى لما أنت بتكتب اللحن هاي عن طريق النوتة هاي لغة بحد ذاتها. بسموها فزي ما جملة في عربي موسيقية. وعندنا كيف. بقول بسموها جملة موسيقية. مظبوط، زي ما في عندك مم. اللغة العربية وفي عندنا الأحرف، كمان في عندنا النوتة الموسيقية اللي هي كمان نقدر من خلالها نكتب جمل موسيقية، نقدر نكتب لحن موسيقي. ف... فأنا عن جد بشوف الربط، بشوف علاقة بيناتنا، علاقة جدا قوية بين الموسيقى واللغة العربية. إيه، جميل جدا. إيه، بالنسبة للناس اللي كانت حواليك قلتي شوي كان متوقع منك إنك تروحي لطب. إيه، كيف تعاملتي مع هاي الفكرة؟ يعني كيف إنه بالرغم من هيك عن جد قدرت تقولي لا، بدي أروح موسيقى مش مهم شو. إيه... هتحكي لك الإشي هيك. أنا من صف هاي الجملة اللي بحكيها هاي كمان جملة أمي يعني بحب تحكيها آه. كثير. ساعد أنت من صف أول لصف 12 كنت من الأوائل بصفك. ففي النهاية أنت هيك في النهاية أنت تروحي تتعلمي الموسيقى. يعني إحنا كمان هذا المفهوم إنه الموسيقى هي عبارة عن موضوع يعني للأسف هو أقل يعني يعتبر مم. هذا المفهوم الدارج عندنا. بس هو جدا مش هيك يعني هذا مفهوم خاطئ. فأمي زي أي أم بتحب تشوف بنتها أكيد ناجحة أكيد متفوقة بجميع المواضيع، وتكون الحدا اللي هي يعني تكون بنتي وصلت مم. تمام. ف فعندنا بالنسبة لنا كمان في المجتمع يعني الطب هو الإشي الواو. فهي كانت طبعا. مم. بتهياني أتعلم طب. بس مم. أنا ما بحبش الطب. أنا كان بإمكاني أقعد سنة أعمل بسكوتري كمان مرة أجيب علامة أعلى. بس أنا بحبش الطب. فحكيت لها إنه أنا بدي أتعلم الإشي اللي أنا بحبه. خليني أفوت الإشي اللي أنا بحبه يعني. مم. بالرغم من إنه في البداية هني ما كانوش داعميني، ولكن لما شافوني إنه أنا عن جد حابة الموضوع، عن جد أنا بتقدم وبجيب علامات وبنجح بالموضوع اللي أنا فيه، كثير دعموني وكثير يعني شجعوني وحفزوني إنه أنا أكمل المسار اللي أنا فايته فيه. حلو. إنه إيه، بالأول أقنعت حالك إنه عن جد أنت بدك تكملي موسيقى، وبعدين صار المرحلة تبعت تقنعي أهلك بهاي الخطة. إنه إذا الإنسان عن جد بحب شغلة وبآمن فيها،
بالآخر بحصل عليها وبنجح فيها كمان يعني. واللي اهم. حواليه اللي حواليه كمان يعني أهلنا شو بدهن غير إنه إحنا نكون مبسوطين ناجحين متفوقين صح. كل هاي الأمور. فصح في البداية يعني الstereotypes خلينا نقول يعني هي الأشياء اللي إمم. في من البداية إيش عن هن جد بيشوفوا فعلًا، بيشوفوا يعني أوكي هاد الدارس طبيب، هاد يعني إنه هذا متعلم. طبيب. إمم. فأنا باحكي كمان لإني شغلة إنه وكمان باوجّهها للمستمعين والمشاهدين إنه كل واحد بيقدر يكون طبيب في مجاله. اهم. يعني بأي موضوع أنت بتقدر تحصل على عن جد تكون طبيب في هذا المجال، في المجال اللي أنت بتكون فيه. ف مش شرط إنه إحنا نفوت موضوع الطب عشان إحنا نكون أطباء. أطباء. هاد بيوديني لكيف أنتِ اليوم عم بتكوني طبيبة نوعًا ما بالببليوثيرابيا. إذا بدنا صح، نبلش، شو يعني ببليوثيرابيا أصلًا؟ تمام. أولًا هذا السؤال دائمًا لمّا أنا أحكي شو بتتعلّمي؟ يسألوني شو بتتعلّمي؟ إمم. باقول لهن باعمل لقب تاني بيبليوثيرابيا. بيحكوا لي شو؟ إيش بيبليو شو؟ باحكي لهم بيبليوثيرابيا. شو يعني بيبليوثيرابيا؟ فأنا أصلًا صرت أختصر وأحكي إمم. باتعلّم بيبليوثيرابيا علاج عاطفي عن طريق القصة. بالضبط هيك، يعني دايمًا اهم. هاي الجملة بتكون يعني بعد الجملة اللي باحكيها بإيش باتعلّم يعني. أنا ولا يغرِّك يعني هسه عم باحكيها كتير سلس، بس صار لي جمعة أتمرّن على الكلمة. أنا في البدايات كمان كان صعب عليّا أحكي اهم. ببليوثيرابيا يعني، بس قد ما سألوني وجاوبت فهمت، فصار الإشي سهل بالنسبة إلي. طيب شو يعني ببليوثيرابيا؟ ببليوثيرابيا عمليًا مقسّمة هي الكلمة لكلمتين. اهم. بيبليو اللي هي أول شي كلمة يونانية. بيبليو معناها قصة. وثيرابي اللي هي علاج. اهم. فعلاج عن طريق القصة. آمم هذا الموضوع أنا أول ما كنت على الجامعة ما كنتش أعرفه. أنا حكيت لكم قبل شوي إن أنا فتت على أساس أكمّل علاج عن طريق الموسيقى. اهم. آآ فبسنتي الثالثة باللغة العربية سمعت ما بعرفش كان في واحدة من زميلاتي بتحكي عن الموضوع. فأنا سمعته وعن جد اهتميت إني أفوت وأدوّر وأسأل أشوف شو هذا الموضوع. آآ ف فبالفعل يعني فتت بحثت كتير عن الموضوع. سألت طالبات بيتعلّموا البيبليوثيرابيا في الجامعة. واو! قعدت اهم. معهن، حكيت معهن قبل كلّه قبل ما أقدّم يعني قبل ما أقدّم للموضوع بعدِك عم الترجمة. بتفكّري يعني، آه. قاعدة بس بافكّر. شوي، شوي صرت أشوف إنه الموضوع ميّال لي أكثر من إنه أكون معالجة عن طريق الموسيقى يعني. اهم. و وباقدر وباقدر لقدّام كمان أدمج بيناتهم يعني. مش شرط إنه أنا هسه أفوت فيزيوثيرابيا وأترك الموسيقى يعني. ف اهم. فبعد ما عن جد يعني لقيت الإجابات عن الأسئلة اللي أنا طرحتها عن موضوع الفيزيوثيرابيا. قررت إني أسجّل. شروط القبول بصراحةً كانت صعبة. آآ بشكل عام في هاي المواضيع بيقبلوا يعني عدد طلاب عرب قليل. ليه؟ فكمان كان هذا عندي تخوُّف إنه يعني أنا باعرف إنه الصبية اللي سألتها هي كانت عربية وحيدة في القسم. وليه؟ وإحنا اليوم بس 3 بالقسم عربيات. بس آآ ليش هذا الإشي من إيش نابع؟ من عدم بصراحةً معرفة أنا من المجتمع عندنا لهذا الموضوع، والّا إنه في أول أسباب إشي تانية؟ أول إشي إحنا الموضوع عندنا مش معروف. يعني مش كتير ناس عن جد بتعرف شو البيبيوثيرابيا يعني. وفي مش بس البيبيوثيرابيا، في كتير مواضيع اللي هي مش معروفة عندنا يعني. اللي أنا اهم. الإنسان بس يفوت على الجامعة بيكتشفها وبيشوف عالم جدًا وسيع مليان أشياء ما كناش نعرفها يعني في الجامعات. ما كناش نعرفها قبل ما نفوت على قبل. الجامعة. إمم. آمم فأحد الأسباب إنه أصلًا فيش كتير ناس بتقدّم عرب.
وبس العربي يقدموا بيكون عندهم كمان تخوف من إنه إحنا كله رح نتعلمه في اللغة العبرية. فإذا أنت بدك تعالجي في اللغة العربية مثلا، إحنا اه. فيش عنا آليات اللي هي نعطيها في العربي. حتى التطبيق اللي أنا بطبق لقدام قليل جدا، يعني إنه أنا أطبق في لغتي. مهم. إيه، إنه بنلاقي في إذا يعني إذا بنطلب ممكن يلاقونا، ولكن الإشي بيتطلب يعني جهد أكبر بالنسبة إلهم. مم. إيه، فهمت. مم. بس بصراحة يعني خليني كمان أحكي لك، أنا كمان الإشي في البداية ما كانش واضح إلي إنه ليش بتقبلوش، يعني ليش نسبة العرب إيه هالقد قليل قليلة هذا. يعني. إيه، فهذا هو جوابي يعني. إيه، هيك مم. هيك الإشي. مم. حلو. مم. إذا بدنا نحكي على كيف عرفت؟ أوكي، أنت قلتي سألت كتير أسئلة عشان تعرفي إنك أنت ملائمة لهذا الموضوع. حكينا على كيف آم، ليش في العرب، بس إذا نطلع في كمان علاجات تانية اللي كمان تتطلب تطبيق باللغة العربية، مثل إذا بنحكي على العلاج النفسي التقليدي العادي، إنك تروح عند طبيب نفسي ويعالجك نفسيا. آم، فالسؤال تبعي إنه شو الاختلاف بين علاج بالبيبليوثيرابيا أو علاج بالموسيقى، أو في كمان علاج بالرقص، بين العلاج التقليدي؟ شو الاختلاف؟ شو اللي بيميز البيبليوثيرابيا عن الباقي؟ هون أنت سألت سؤالين، بدي أقسمها، أو أنا بدي أقسم اللي حكيته مهم. لسؤالين. قسميهم كيف السؤال بدك. الأول السؤال الأول من ناحية في كمان علاجات، ففي كمان تطبيقات في اللغة اللي بتتطلب إنه كمان إحنا نروح نطبق في اللغة العربية. موجود مهم. تطبيق في اللغة العربية، مش إنه مش موجود يعني، ولكن بشكل قليل. الشغلة الثانية اللي هي مهمة، إنه الأدوات اللي بيعطونا إياها، الأدوات اللي إحنا بنستخدمها عشان مم. نعالج، آه، هي عمليا أكثر، يعني أكثر بيعطونا إياها في اللغة العبرية. يعني بيعطونا إياها مثلا إن كان قصة معينة إحنا بنقراها مع بعض، أو قصيدة معينة بيعطونا إياها تحليلها، كل هاي الأمور إحنا بناخذها في اللغة العبرية. فأنا لما بدي داخل غرفة العلاج، أنا لما بدي أجيب هاي القصة مع شخص عربي رح مم. يستصعب، لأنه هاي مش لغته الأم. ف... فهون الإشي إنه إحنا التعليم ما نكشفش على خلينا نقول النصوص او الادوات اللي احنا عن جد بحاجه لها من ناحيه كعرب. ف مم. بس خليني كمان اوضح شغله كثير مهمه، انه احنا في الموضوع نفسه في ناخذ الاليات، ناخذ الادوات اللازمه، وهون بيجي شغلنا، بيجي مم. الجهد الإضافي اللي إحنا بنعمله، اللي اللي الطلاب اللي هن لغتهم الأم عبري مش بحاجة يعملوا، اللي إحنا بنترجم أو بندور على نصوص مختلفة اللي باللغة العربية، أو على آليات اللي هي نفسها في العبري، ولكن بنحولها للعربي عشان نقدر نستفيد تستعملوها بالعلاج. مم. ونستعملها بالضبط. هذا الشطر الأول يعني من مم. السؤال. ليش القسم السؤال؟ الثاني، مم. شو بيختلف البيبليوثيرابيا أو مواضيع العلاج عن طريق الفنون المختلفة، مثل الموسيقى، الفن، في عنا كمان علاج عن طريق الحركة، مهم. عن علم النفس، عن العلاج النفسي الكلاسيكي، خلينا نقول مهم. التقليدي. العلاج عن طريق العلاج العاطفي النفسي، اللي هو عن طريق الفنون المختلفة، ضمنهم البيبلوثيرابيا. هو عمليا طريقة للعلاج، يعني طريقة أخرى للعلاج، غير إنه أنا أقعد قدام، أنا كمعالج يقعد قدامي المعالج بس أحكي أنا وياته. في كثير ناس بتحبش تحكي مثلا، اوكي. بتلاقي صعوبة معينة، إنه أنا أحكي عن حالي، أعبر عن شو أنا حاسس، بعرفش حتى أعبر عن شو أنا حاسس، كيف بدي أعبر، كيف بدي أحكي له.
مهم. للمعالج هاي الأمور. بدي أحكي على موضوعي في البيبليوثيرابيا. إحنا بنيجي بطريقة ملتوية، خلينا نحكيها. يعني شو مم. يعني إحنا بنستخدم النص كصوت ثالث، نحكي له صوت ثالث. شو يعني صوت ثالث؟ يعني إحنا موجودين داخل الغرفة، وأنا المعالج والمعالج والنص. النص مش شرط يكون بس قصة، النص ممكن يكون أغنية معينة، ممكن يكون صورة، ممكن يكون خاطرة معي، أي إشي ممكن إحنا نحوله لنص، نحوله اوكي. لإشي اللي نقدر نعالج من خلاله. كيف بتتم هاي العملية؟ إحنا كيف بنستخدم النص داخل العلاج؟ أو هتحكي لك بالأول الهدف. تمام، شو اذا الهدف؟ نتفي بدي اتخيل الاشي، يعني كلياتنا بنعرف، يعني كريفرنس يكون لنا كلياتنا بنعرف او عندنا صورة معينة لكيف العلاج النفسي التقليدي، انك انت قاعد وجه لوجه عم تتخرف انت وكمان شخص عالم نفس مختص بمجال معين وعم بيسألك أسئلة او عم بحكي لك شغلات، وحسب هاي الشغلات بيقدر يلاقي نقطة او عقدة، شوي شوي تكتشفوا انتوا هاي العقدة مع بعض، عشان انه تفهم حالك وتقدر تتغلب على هاي المشكلة او على هاي العقدة، خلينا نقول. فإذا بدنا نعمل مقابلة مع العلاج بالفن، ببليوترابيا، موسيقى، حركة، كيف الترتيب بصير؟ تمام، هات أحكي لك. العلاج داخل غرفة بتم هيك. أولا نادرا ما إحنا نقعد وجه لوجه بس بدون ما نعمل أي إشي، بس أنا أعطيه إنه يحكي. بشكل عام إحنا منجيب الصوت الثالث اللي أنا حكيت عنه، بندخله بندخله في الحوار معنا. مم. وحتى مرات ممكن يكون ألعاب معينة إحنا بنفوتها على بنلعب مع بعض بألعاب معينة اللي إحنا بعدين بنصير نحللها بطريقة رمزية. شو يعني هاي اللعبة صار؟ شو صار بهاي اللعبة؟ شو قصد لما نحط مثلا إسا خطر براسي يعني مثال مم. بالتطبيق؟ يعني لما البنت اللي أنا بعالجها بتحط لي يعني دميتين، الأب والأم، وبتبلش مثلا تشوف مين أطول مين أكبر مم. مثلا. فممكن أنت تطلع تيجي من بعيد تقول يعني فيش إشي، بتقصدش إشي بهاي الشغلة، يعني بنت مجرد عم صغيرة تلعب. حطت لعبتين تلعب، حطت لعبتين اه. عقبال بعض وقاعدة بتشوف بتقيس بتعمل قياسات للدمى. مم. ولكن أنا لأني كمان بعرف الخلفية اللي هي جاي منها، بعرف الصعوبات اللي هي بتواجهها، ببلش أحلل، ببلش أربط الأمور ببعض، وعن طريق الأشياء اللي أنا تعلمتها أصلا مهم. بقدر أنا أفهم شو هاي البنت عملت. آه، وبدي أحكي لك نقطة مهمة. إحنا الهدف الأساسي من البيبلوثيرابيا هو آه، إنه نطلع اللاوعي الموجود عند الإنسان، نخليه وعي، يعني نخليه بالواعي، بالعقل الواعي تاعنا. فاللاوعي، العقل اللاوعي عندنا بيأثر علينا بشكل جدا كبير رهيب، مم. اللي إحنا حتى مش واعيين له. يعني اسمه اسمه لاوعي. لاوعي. فإحنا مش واعيين لهاي الأمور اللي مم. قاعدة تأثر علينا بحياتنا، ولكن هي عن جد بتأثر علينا. ف... فإحنا وظيفتنا إنه إحنا نطلع اللاوعي للوعي، ونخلي المعالج يواجه هاي الأمور اللي خلينا نقول المشاعر الكامنة الموجودة عنده. وكمان مهم. إحنا بنمشي حسب التيار اللي اسمه أو الطريقة اللي اسمها الطريقة الديناميكية. يعني اللي هي عمليا دينامي، اللي هي الطاقة متحرك. الكامنة، أو اللي كمان هي الأمور المتحركة، ولكن يعني تحت إشي مم. معين. ف فإحنا بناخذ هاي الأمور، بناخذ الطاقة مش الطاقة بالضبط، ناخذ المشاعر الكامنة. يعني المشاعر مم. الموجودة اللي هي متحركة ولكن داخلنا إحنا أصلا ما نعرفهاش، بس هي كثير بتأثر.
فبتشوفوها عن طريق حركات، عن طريق كيف بتفاعل بالحالة تبعت بالضبط. البليوترابيوم مثلا مع هات أعطيك النص. مثال، لنفرض إسا أنا مهم. جبت أدخلت نص معين، جبت أغنية معينة أو المعالج جاب أغنية، آه، ممكن نقرأ الأغنية مع بعض، القصيدة مع بعض. مثلا من أحد طرق العلاج إن أنا أطلب منه يختار جملة معينة من قلب هاي القصيدة. هو مش عن عبث يختار هاي الجملة، بعد ما يختارها هو مش عن عبث يختارها. هاي الجملة مهم. باللاوعي تاعه هو في إشي اللي خلاه بتعمل يختارها، كليك. اللي مم. خلاه يختارها. فإحنا بناخد هاي الجملة بنبلش نحللها. يعني أنا بيني وبين حالي ببلش أحللها وبعطيها للمعالج باللغة اللي هو يقدر يفهمها. تمام. يعني زي مم. أنا بعكس له الأمور بالطريقة المضبوطة، بالطريقة اللي هو يقدر يفهمها. وكمان تضوي عنده إشارة، يضوي عنده هيك ضي أحمر إنه هنا، يعني هنا زي يعني حكت على نقطة كثير مهمة اللي أنا أصلا زمان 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 يعني صارت معي اصلا مم. انا نسيها، بس يعني مش متذكر انه هي اصلا يعني كان ممكن تاثر علي. كمان بدي احكي نقطه مهمه. احنا بنتعلم في اللغه العربيه بنقولها اسقاطات. شو يعني اسقاطات؟ يعني المعالج برضه باللاوعي هو يسقط، يعني بالضبط يسقط علي مشاعره. تمام، بيعطيني مشاعره بدون ما هو يحس. فأنا كمعالجة، وظيفتي لما أنا أحس هذا الشعور اللي هو إله مش إلي، هذا مش شعوري، بس أنا حسيته لأنه هو مش قادر يحسه، لأنه هو أسقطه علي بطريقة لا واعي، بشكل لا واعي. فأنا وظيفتي أخذ هذا الإسقاط، أحاول كمان مرة أفهم ليش، شو اللي صار بالضبط. بعطيك مثال عشان الصورة شوي توضح. مثال جدا يعني سريع وقصير، إنه نفرض إسا أجت عندي بنت لأهل أهل مطلقين. تمام، انفصلوا منفصلين. فالأم كمان عندها مش البنت عندها مشكلة إنه الأهل أصلا منفصلين عن بعض، وكمان عندها مشكلة إنه إمها لما بعد دغري بس أنجبتها، الأم فاتت باكتئاب ما بعد الولادة، وتركت بنتها ما ربتهاش من وهي صغيرة. تمام. البنت اليوم تصل عندي بنت 7 سنين 8 سنين. خلال اللعب احنا بنلعب مع بعض. إيه، البنت انا حسيت انه البنت بدهاش اياني مثلا، قاعدة بدها تلعب بس لحالها. تمام. قاعدة بطلب منها إنه بدك نلعب مع بعض، بدك نعمل هيك، شو رأيك هيك، بدهاش، ترفض ترفض ترفض. أنا حسيت إنه أنا مرفوضة بهاي الغرفة والبنت بدهاش إياني. إسا هذا الشعور اللي أنا حسيته، هذا شعور البنت لما أمها تركتها. فهون أنا مهم أفرق بين الشعور اللي أنا حسسته، الشعور اللي إلي، والشعور اللي كمان للبنت. يعني هون أنا ولا فهمت ليش مش مهم البنت. هواي نهاية الواحد مشاعره مرات بيقدرش يتعامل معها ويميزها. صح، وشيء جدا مش هوين عن جد. ولكن مع الممارسة، مع الخبرة. يعني كل واحد لما ياخذ خبرة عن جد بصير عنده معرفة أكثر بالأمور. وبعد ما تميزي انت هاي المشاعر، كيف بكمل هناك العلاج؟ عادي زي علاج نفسي تقليدي، ولا في شيء مختلف؟ تمام. آه، إحنا بالعلاج بنحاول إنه نعطي، بعد ما نعرف هاي الظاهرة الإشي اللي صار، نعطي آه، نعكس الصورة، أو نوضح شو إحنا فهمنا، نحاول نعطي للمعالج الإشي اللي إحنا فهمناه، بس مش بطريقة مثلا ممكن تكون مؤذية سريعة أكثر من مباشرة. اللازم، أو مم. أو مؤذية. لأنه بدنا نعرف وين الوقت الصح إنه إحنا نعطي شو فهمنا، وين لازم حاليا نستنى نتروى، ما نعطيش تفسيرات للإشي اللي صار. إيه، مم. فممكن أنا بنفس اللحظة أحس إنه أنا لازم أعطي. أنا مثلا شفت البنت هنا قاعدة إيه،
توجع مثلا، توجع اللعبة، تأذيها مثلا، تقول إسا الدمية هنا بتتوجع كثير، إحنا هون قاعدين نشوف إنه الدمية بتتوجع مثلا، ما يعني شوي أخليها هيك يعني تضوي إشي عندها إنه في هنا شعور بالألم اللي قاعد يصير هون. فكثير برضه هاي نقطة مهمة، إنه إحنا في مرات اللي إحنا نتروى قبل ما نحكي، قبل شو بالنسبة لنا هاي التفسير للإشي اللي صار، وفي أماكن معينة إحنا دغري نحكي فيها. فالإشي بتعلق كمان بالعلاج، بفترة العلاج نفسها، بالوقت الصح، يعني لازم نحكي في وقت اللي هو صحيح نسبة للعلاج نفسه. حلو. هون احنا عم نحكي على طفلة، بس لمين ملائم العلاج؟ هل في تحديد عمر أو تحديد حالات معينة؟ العلاج هو مش محدد ولا بأي عمر، مش محدد بأمراض معينة، اضطرابات نفسية معينة. العلاج بيقدر ياخده طفل عمره من 2.5 لحد شخص عمره 80 سنة. فهذا العلاج هو لجميع الفئات، لجميع الأعمار، وكمان لجميع المشاكل. يعني إحنا كيف حكيت لك، إحنا بنمر كمان يعني بشر عاديين، مش شرط مثلا يكون أنا منفصلين أو أنا عندي اكتئاب عشان أروح أتعالج. وكمان هاي نقطة كثير مهم أنا بحب أحكيها، إنه العلاج أو التوجه للعلاج النفسي هو شيء جدا ضروري ومحبب كمان، إنه نتوجه ونروح، لأنه هذا الإشي بيفيدنا إلنا. يعني إحنا بنعطي يعني على نفسنا حق، يعني بالضبط لنفسنا حق علينا. فهمت كيف يعني الإشي؟ مش ضروري تكون أنت موجود بحالة نفسية جدا صعبة عشان تتوجه لمرافقة، ويمكن يسموها بمحلات ثانية إن هي مرافقة نفسية. بالضبط. يعني أي حدا اليوم هو بحاجة لحدا إنه يخليه يطلع هاي المشاعر الكاملة الموجودة جواته، يخليه مش يبعدها، لأنه إذا أنت بتبعد إشي بتواجهوش هو بيضله موجود، أنت ما حليتش المشكلة هيك، هو بيضله موجود وبيأثر عليك. بس أنت لما بتجيبه قدامك وبتواجهه، أنت عمليا حتى لو ما حليتش الإشي أنت بلشت تحل بالإشي، بلشت تلاقي حل للموضوع. فهذا هو الهدف، إنك أنت ما تبعدش الأمور هاي. كثير في الحياة مش وردية، كثير بصير في مشاكل بحياتنا، كثير بصير صعوبات، تحديات، أمور لازم نعملها، فشلات، كثير في عثرات اللي إحنا بنواجهها بطريقنا بنكمل، بس مش عن جد إحنا بنواجهها، يعني إحنا بس بنفشق عنها، ولكن مش بنواجهها بالطريقة الصحيحة. فهذا هو الهدف أصلا من العلاج النفسي، أصلا إنك أنت تروح وتعطي لنفسك هذا الحق بإنك أنت تفهمها، الحق بإنك أنت تعطيها مساحتها اللازمة والكامل. كثير حلو شو عم تحكي. إنه حاسة عم بسمع يعني لفنانة ولشاعرة ولمعالجة، واللي هو فعلا إنه إيش قلت إنه موسيقى، لغة، وبيبليوغرافيا. شو الرابط بين الثلاثة؟ بالضبط جاي أحكي لك إنه أظن إسا يعني شوي قاعد تتوضح الصورة بين العوالم المختلفة. يعني هاي الموجودة اللي بين كل عالم وعالم أنت تقدر تلاقي الأشياء المشتركة. أنا يعني كشاهد بحب دايما أجمع بين أشياء اللي أنا بحبها، يعني الأشياء اللي ممكن أشوفها مختلفة، ولكن أنا بالنسبة إلي بدي أضلني أدور، بدي أبحبش ضلني ألاقي المشترك، عشان هذا الإشي أنا بحبه وبدي أجمع بيناتهم. فإذا جينا نحكي شوي كمان عن أطروحة البحث، أنا بتاعتي بيبليوثيرابيا اللي هو لقب ثاني مع مسار اللي هو مسار مع أطروحة بحث مع مسار بحثي، يعني نحكيها اللي اسمها تيزا. فاللي هي عبارة عن زي المقدمة اللي أنا بقدر من خلالها بعدين
تسهل على الأمور إذا أنا بدي أكمل إن شاء الله لقدام للقب الثاني. إن شاء الله. فأنا في أطروحة البحث أنا دمجت بين الموسيقى واللغة العربية. كيف دمجت بدك تسألني؟ كيف دمجتي بين هذول الاثنين؟ فأنا رح أجاوبك قبل ما تسأل إنه أطروحة البحث، السؤال البحث عندي هو العلاقة بين اللحن والنص وتأثيرهن التربوي والعلاجي عن طريق قصائد أو أغاني الأطفال. كمان مرة شو يعني؟ كمان بين الإشي شوي معقد. هو الإشي معقد تمام، بس تعال شوي نبسطها. أنا هبسطها لك يعني. تمام. الإشي هيك أنا رح آخذ عملياً أغاني الأطفال، أغاني اللي كانوا أهالينا يغنوا لنا إياه وإحنا صغار. إمنا لما كانت تغني لنا يلا ننام يلا ننام نذبح لك طير الحمام، كل هاي الأمور، هاي الأغاني أغاني اللي كنا يا رب تشتي ونروح نستي تعطينا فطيرة، وعدة أغاني يعني إحنا وإحنا صغار كنا كتير نحب نسمعها، أو ممكن ما كناش نسمعها، ممكن كان في حدا اللي ما كانتش تغني له مثلا هاي الأغاني. فأنا رح أبحث هذا الموضوع أول مع الناس اللي كانوا أهلها يغنوا كانت تسمع هاي الأغاني، مع الناس اللي ما كانتش تسمع هاي الأغاني، وأشوف كمان أحلل في البداية. هون بيجي موضوع الإشي الأدب النص، إني أنا بحلل الأغنية نفسها يعني إسا ممكن نسمعها يلا تنام يلا تنام نذبح كتير الحمام، إشي كثير سطحي كتير بسيط، ولكن ليش تغنوا مثلا إذا بنركز فيها شوي أنت عمليا قاعدين يغنوا يلا ننام نذبح لك طير الحمام، أنا بدي أنام بس أنت قاعدة تقولي لي نذبح لك طير الحمام، في عملية ذبح قاعدة تصير هون. في حدا عم بيموت وأنا عم بنام بالضبط. فأنا بدي أنام متريحة، بس في بدي يصير إشي شو المعنى تبع هذا التناقض؟ فهو الإشي اللي أنا بدي أبحثه، هذا أنا بحط فرضيات، بحط أشياء اللي أنا ممكن أفترضها، اللي ممكن تكون صحيحة ممكن تكون خاطئة، وأنا أبحثها وأشوف بعدين تأثير هاي الموسيقى. كمان الأم لما بتغني لطفلها قديش هذا الإشي بيأثر على العلاقة بيناتهم لقدام، قديش هذا الإشي بقوي بعزز من علاقة الأم مع الطفل. فكل هاي الأمور أنا رح أبحثها في أطروحة البحث في هذا المسار. وشوف كمان اللي من ناحية علاجية كيف ممكن هذا الإشي يأثر، كيف ممكن هذا الإشي إحنا ندمج بين الموسيقى والعربي، اللي أنا من اللقب الأول عمليا أنا قاعدة أفكر كيف أنا بدي أدمج بيناتهم، كيف أنا بدي أشوف المشترك بيناتهم. وكمان الاختلاف، يعني أكيد في اختلافات واضحة، ولكن هل المشترك واضح؟ فهون السؤال أنا بدي ألاقي المشترك وأوضحه لنا. كثير حلو. عم حاول أتخيل يعني عم حاول أتخيلك بسن 18 إذا كان عندك هاي النظرة لهون. ما أظنش اللي كان في عندك الفهم إن أنت راح تروح لهذا المحل، لأنه أصلاً الاشتراك اكتشفتيه على الطريق. فلو واحد مثلاً اللي لسه مبلش أو عم بفتش إيش الموضوع اللي بحبه، كيف ممكن يلاقي مواضيع هالقد مثيرة للاهتمام، اللي هي مواضيع مش تقليدية، مش محاماة ولا علوم حاسوب أو طب أو هندسة أو غيرها؟ كيف؟ يعني كمان تفضل. إنه كمان من ناحية المدارس إنه في محدودية من في عنا مواضيع معينة، إنه فيش مجال للتجربة لمواضيع غير تقليدية كتير. كيف ينفع عن جد الواحد يقدر يلاقي هاي المواضيع؟ بصراحة هي نقطة جدا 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 مهمة. وأنا بدي أقتبس من حكيك. أنت حكيت كيف بده يختار الموضوع اللي بيحبه، فمن هون بيجي من هون الجواب. لما الإنسان بيختار الموضوع، لما يبدأ أنا فايت على موضوع أنا بحبه، حتى لو غير، حتى لو بعدين هو اكتشف أشياء معينة
لقدام زي كيف أنا صار معاي، أنا عمليا فتت على الإشي اللي أنا اخترته. يعني شوي شوي، يعني لما أنا فتت موسيقى، أنا فتت موسيقى لأني بحب الموسيقى. تمام. فلما اليوم ابن 18 سنة بده يفوت يتعلم، بده يختار الموضوع اللي هو بده إياه، اللي هو مآمن فيه، وصدقني رح يوصل للإشي اللي بده إياه. يعني الأشياء بتصير هيك بالتساهيل، يعني بعدين يعني أنا بتوكل على ربنا وبعمل اللي علي. تمام. يعني أو بالبداية يعني أنا يعني أول إشي اعقل وتوكل. تمام. فأنا بالبداية أنا بدي أختار الأمور، يعني بدي أعمل الأمور اللي أنا شايفها كمان منطقية، وكمان أشياء اللي أنا بحبها. بدي أتوكل على ربنا، أنا بعمل اللي علي والباقي على رب العالمين. وكمان على قصة المواضيع اللي إحنا مش من كل شيء يعني منكشفين لإلها قبل قبل التعليم. هاي أنا كمان يعني الشغلة واجهتها، ولكن لما إحنا نفوت على الجامعة شوي شوي الإشي بصير يتضح أكثر. يعني بتصير تتعرف على زملاء من هذا المساق، على أشخاص، حوارات مع بعض. يعني أنت بتكون قاعد مثلا مع زميلك، فجأة بيحكي لك عن موضوع معين أنت يعني أصلا ما كنتش تعرف عنه، فأنت كيف صار معي أنا بلشت أفكر وأدور وأبحث على الموضوع اللي أنا أصلا لما كان عمري 18 سنة أنا ما كنتش أعرفه. ما كنتش حتى أفكر فيه يعني. فشوي شوي الإشي بيجي يعني بالتروي، وكمان بالإيمان بنفسنا، وبإيماننا إنه إحنا نختار المواضيع، يعني الموضوع اللي إحنا اخترناه الموضوع اللي إحنا بدنا إياه وبنحبه، والإيمان بهذا الموضوع اللي إحنا رح نوصل لقدامنا الإشي اللي إحنا بدنا إياه. ف... فأنا يعني شخصيا أنا يعني جدا مبسوطة بالمحل اللي أنا موجودة فيه، وعن جد يعني بتطلع هيك على مسيرتي، يعني بقول إنه أنا ولا وعن جد ما كنتش أفكر فيها، يعني ما كنتش أفكر إن أنا رح ممكن أكون بالتراب يعني يوم من الأيام. مستمعينا هون بيخلص القسم الأول من الحلقة مع شاهد. إذا حبيتوا الموضوع وحابين تسمعوا أكتر بالأيام القريبة رح تنزل كمان حلقة، القسم الثاني من هاي الحلقة، واللي فيه كمان رح نكمل حديثنا مع شاهد. تابعوا الحلقة الثانية، القسم الأول القسم الثاني، احكوا لنا شو آرائكم، ومنشوفكم بالحلقة الجاي. سلامات.